خوتي السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة Original. شي اخينا لحقت لاكوس دوكا طيبون، راح يحوسوا عليها، جاو يقيسوا فيها، جاونا دوكا من الجلفه، من بليده، هام لي خاوتنا لحقوا دوكا لاكوس، هام خاوتنا هام يحبوا، عجبتهم جلفه. انا نتهلا فيك، تقلقش كاع روحك خا، كاش مشكل، انا نتهلا فيك، راني هنايا. دوك ديك سومه اسمع تاع premier client، جلفه جلفه جلفه، هذا ديك سومه تاع premier client، ما تقلقش كاع روحك، دوك تشوف بعينك، ها كاش كاع مشكل. يا خو انت تقول يكتب قبيل هنايا نحوس عليكم، وليتو اختو وراهم، جيت اختو قال لي ما كاشهم. يا اخو هاي بصحتكم، كان قاعدين نعرضوكم ياخذ فطر هو، يا والله هذا ايش تاع ها. صلينا بقيت على صليت العصر وولينا، قالوا لي راحوا، قلت لهم وراهم، كاش مشكل. يا اخي كاش مشكل، دوك نتهلا فيك انا، دوك نتهلا فيكم. لا مزيان، fourgon لاكوس خاوتي في بليده خويا. غدوه عندي promotion صباح في بليده، صباح فيستا. غدوه عندي promotion في بليده صباح، العشية ترقب والله في دويره العشية خوتي في الليل عندي promotion في دويره في الليل، وغدوه صباح عندي promotion في بليده. وانا عندي كلمة وراجل خوتي، والهضره ميدان ماشي شتيت حرسان، والفهم يفهم، هضره ميدان خويا. وباش تلحق اخينا صدقني غير بالسنوات الضوئية ما قدرتش تلحق بالسنوات الضوئية. تحت شعار شركة اوجي شيخينا عندنا رابط، عندنا 35 خدام خويا يخدم معنا، عندنا 35 خدام، وهذا من فضل ربي 35 خدام خويا، الله يبارك، وهذا من فضل ربي يا خويا. هام لي خاجة خوتنا يقيسوها العالمية، واحد منا واحد منها. هذيك لاتيتشي هذيك تاع طيبون جلفة جلفة، هذيك شابة، هذيك ماشي تاع كل يوم، تاع وليمة. الله الله تاع يعني الله معنا، دوك نضربوا تصويره عالمية. يا خلاص هذيك تاع هذيك تاع الله الله تاع خرجت شابين يا خو، تاع كاش عرس، تاع هذيك شحال شابه هذيك يا اخي، طلع يا في خير. اسمح لي يا خو، اباك هذيك تاع صحاب دراهم هذيك، على بالك هذيك زول مهنيين خلاص. شو اسمع شو هذيك تقول تاع 16 الوحش خلاص، تلقى عنده جنان، piscine صغيره، اسمع تلقى عنده تقول شجرة تاع التفاح تاع البانه صغيره، الورد يسقي يا خو، صباح ربي يضرب فيها زبادي jus pressé. الله الله خو اخو تاع اخو تاع لاكام اخو عنده quatre personnes يضرب هكا قدامه، لاكام خلاص تاع 16 الوحش يا اخو. الماليطه دي دراهم ما فهمتش، الماليطه دي دراهم والله ما فهمت. تبارك الرحمن الله يحفظكم، بارك الله فيكم. صالح الله يحفظك، طارق الموت عليك، راك والله نعمه. والله يا خوتي هنا، خوتي هنا كاين ناس يحبوني بزاف اكثر من الناس اللي تكرهني، بزاف ناس تحبني خوتي، واللي كرهوني غير غيوني. انا بزاف عباد خوتي شكون يكرهوني؟ صحاب ال domaine. بصح خوتي نتوما صحاب طيبون، والله غير كاع تحبوني، قسما بالله غير كاع تحبوني ونحبكم يا خو. كاين هكذا شوية غيوني صحاب ال domaine، ديقلو من حقه ديقلو، يشوف تجارة كيجيب اخينا سلعه جديد كل يوم ولا بلا quantité، ما من حقه ديقلو مسكين، ربي يوفقهم ثاني يخدموا ان شاء الله ثاني ثاني. انا قسما بالله والله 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 واش راني نهضر، ربي راه ربي راه شد على كلامي، واش كاين في قلبي يعلم به الله زوج. قسما بالله والله والله ما خاوتي غير راني صادق، وربي يعلم واش كاين في قلبي. غير كي نجوز على الحوانت يا خاوتي والله العلي العظيم ما كاينش حاجة تحلفني، ما كاينش حاجة، وربي يعلم واش نهضر دوكا في قلبي. والله يا خوتي كي نجوز على صحاب الحوانت نلقاهم فارغين، قسما بالله غندعي لهم كاع في ظل الغيب ونقول ان شاء الله يا ربي يخدموا، ان شاء الله يا ربي. صدق خوتي ما خبيك نطلع هنايا، ما خبيك طالع هكذا من بليده من تحت سو كي قسما خوتي قسما حوانت الحوايج تلقاهم فارغين، نلقاهم عندهم نلقاهم حوانتهم فارغين. والله يا خوتي غندعي لهم من قلبي، كي نلقى حوانتهم فارغين والله غنقول يا ربي ان شاء الله يخدموا، نقول يا ربي يرزقهم، قسما بالله غير نحب لهم الخير. وانا على بالي بلي كي ندعي لهم يجي مالك واش يقول لي ولك بالمثل. انا بالي قال النبي صلى الله عليه وسلم الانسان اللي يدعي لخوه المسلم يظهر الغيب يجي مالك يقول ولك بالمثل ولك بالمثل. يا خو خوتي انسان بالدعاء تاعو يقدر ربي سبحانه يستجيب له، بالدعاء تاعك تدعي لخوك بالظهر الغيب يجي مالك يقول لك ولك بالمثل. والله يا خوتي غير ندعي لهم والله، وربي راه واش راني نهضر دوكا يا خو، غير كي نلقى حوانت فارغين ندعي لهم من قلبي نقول ان شاء الله يا ربي، والله ما نحس حتى انسان، نقول لهم يا ربي ان شاء الله يخدموا، ان شاء الله يا ربي ربي يرزقهم ان شاء الله. خوتي كاين ناس تحبني بزاف، شحال يكرهوني صحاب الحوانت. يا صحاب الحوانت تحط راسك مع خدمتك خويا، اخدم avancer صح، بالك تغير مني في الخدمة، بصح ماشي تحسدني بقلبك خويا، تغير مني في الخدمة، تحب تلحقني، تحب تولي كيما انا، من حقك normal. انا كي نلقى خوتي انسان خوتي انا بديت بحانوت واحد خوتي، انا خوتي les maisons. خاوتي انا les maisons من بكري نشوف les maisons حاجة كبيره. خاوتي les maisons نشوفهم حاجة كبيره، شو نشوف maison كبيرة معروفين. انا من بكري خاوتي كان عندي بيت نلحق لهم، نقول علاش انا ان شاء الله نكبر ونولي عندي شركة ونحل عليكم السلام، نحل الشركة تاعي ونحل الحوانت من فضل ربي. ربي الامنية تاعي حققها لي قسما بالله يا خاوتي. من بكري مصفي قلبي ونقول ان شاء الله يا ربي سبحانه نلحق ندير شركة ونلحق عندي n'avancer. مازال خاوتي دي بداية النجاح تاعي، مازال عندي بزاف مشاريع ان شاء الله، والحمد لله لحقت لها ومازال نلحق، مازال نطيح ونوض ونكافح نفسي. الحمد لله يا ربي من فضل ربي، الحمد لله هذا من فضل ربي. يعني نقول لهم يا اخي يا اخي الله يهديك يا اخي يا اخي. اخينا. ان شاء الله مع شوفوا اخينا، سمع سمع يا اخي الله يحفظك يا اخي، بارك الله فيك. انا قلت لك دعمنا نبدلوا غير الطوموبيل برك. كم يا اخي هضرت لفتها لي كاع، ضاعت لفتها لي. صباح القهوة بالكيوي ماشي بالحليب. صباح الحانوت راهم يسالوني اصحاب الحانوت. والله يا سيدي انا لا غنضل ندعي لهم، والله غندعي لهم. الله يحفظك عبد القادر، والله غندعي لهم بالخير يا اخي، والله غندعي لهم. اصحاب الحوانت كي نلقاهم فارغين والله غندعي لهم من قلبي، وربي يعلم يا خوتي ما كاش حاجة تحلفني، ما كاش حاجة تحلفني. ربي يعلم واش كاين في قلبي يا اخو، ربي يعلم واش كاين. غندعي لهم من قلبي كي نلقاهم فارغين ندعي لهم، نقول لهم يا خوتي انا ما كان عندي بيت نكبر، حبيت نكبر خوتي. انا نقول خوتي ما تقولش عم حاجة ما نلحق لهاش خويا. هاد les maisons كبرت نلحق لهم كاع، هاد les maisons كبر كاع بداو بحال des magasins. الحمد لله خوتي حنا طالعين. انا خوتي نطيح ونوض، مازال نكافح في روحي ومازال نطيح ونوض خوتي، وانا طالع الحمد لله بالطيحه ونوضه. انا خوتي نعاودها خوتي، انا ماشي طالع ب crédit bancaire، هاد الحاجة نظن نعاودها. انا خوتي ماشي طالع ب crédit bancaire، الحمد لله. انا ماشي مشلف دراهم على البنكه وطالع ب crédit bancaire، انا طالع الحمد لله طالع بالخدمة تاعي خوتي. عندي appel هاك كمل الله. هكا l'équipe، انا ربي وفقني من عندي خمسة les magasins ونخدم ونقعد نخدم. l'équipe partagez الله يبارك بالخبر، حنقلعوا ان شاء الله نوريكم في السلعه. السلام عليكم اخينا، الله يهديك. بارطاجونا بك الله يبارك l'équipe. دوك بالخف نقلعوا نوريكم في السلعة خاوتي، قالوا نوريكم في السلعة اللي دخلتنا يا خاوتي. ها السلعة كي دايرة، ها السلعة، ها السلعة كي دايرة، ها السلعة كي دايرة، يا السلعة كي دايرة حبيبي. بارطاجونا بك الله يبارك l'équipe، بارطاجونا الله يبارك l'équipe. 5 دقائق ونقلعوا نورو لكم في السلعة اللي دخلت. خدم الميكرو تاعك، خدم عينيك. بارطاجونا بك الله يبارك l'équipe. السلام عليكم محمد ربنا انسان طيب ربي يحفظك حبيبي. السلام عليكم اخينا الكوس راه يدير بيع لي شوية اخينا الله يهديك امين ان شاء الله. بارطاجونا بك الله يبارك l'équipe، بارطاجوا الله يبارك. هادو معاهم من الاول ومعنا، من الاول ومعنا. صح كاين. شكون؟ 265 265. هذا عيانا بكم. شكون هذا يا؟ السلام عليكم يا اخي، ديروا هكا يا قيل، هذا ديمو ديروا هكايا هكايا bon bloc، هيا bloqué bon bloc، دي حكاية كره حبيبي صح bon bloc العزيز. شفتني والله نروح نقرا القران نفضل الله يعاونك، الله يحفظك خويا فاتح، الله يحفظك خوتي يا اخي. انت الخطة فيها انت نعاود ندير شو، الله يحفظك. انا شفتها سلعه ونعاود نشوفها، الله يحفظك. Merci beaucoup pour votre كملها يا قيل votre gentillesse. 36 ما فيهاش. هاي لك السلعة، عليه هاي السلعة خويا، هاي السلعة خويا، هاي السلعة 20 موديل خوتي، 20 موديل لاكوس خوتي، 20 modèles de Lacoste خويا، 20 موديل الله يبارك. باش تدخل 20 موديل لازم تكون اخينا من الاخر. طيب واش خوتي، واش خوتي مرحبا بكم. باش تدخل 20 موديل خوتي لاكوست في خمس حوانتي كاع 20 موديل لازم تكون اخينا. اخالي باش خوتي باش تدخل 20 موديل لاكوست في بليده في رويبه، وغدوه تدخل بالخميس تدخل في القبة وفي دويره، لازم تكون اخينا. بالخميس الصباح تدخل القبة، خميس قبه ودويره تدخل يومين consécutifs دوز حوانت خوتي. باش تدخل 20 موديل تاع لاكوست في خمس حوانتك لازم تكون اخينا من الاخر، وهذا ما يفرض ربي يا خوان. يا بعد الحانوت تاع دويره انا يعجبني اخي يا كاع يحبوها صح يا في حكي يا اخي صح خوتي. باع خوتي باش تدخل 20 موديل الله يجزاك، ما دام يفضل ربي 20 موديل، 20 20 20 موديل لاكوست. خلاص خرجوا كاع les modèles، خرجوا عبد الرحمن، خرجوا les modèles عبد الرحمن، خرجوا كاع les modèles من الفوق. عبد الرحمن يا عبد الرحمن او عبد الرحمن باش تخرجوا les modèles يقصدوا كاع فيهم. ربي يحفظك خويا، خويا طارق الموت عليك ربي يبارك الله يحفظك. شحال دارت اخي لاكوست؟ اروح خويا جي معاك les billets 200 شحال تقدر، واروح اروح تشري، اروح تشري الاصلي. اروح شري الاصلي عند اخي، اروح شري الاصلي، اروح شري 20 موديل خويا تاع لاكوس، 20 موديل تاع لاكوس خويا، 20 موديل، 20 موديل، 20 موديل تاع لاكوس، 20 موديل خويا، 20 موديل تاع لاكوست، 20 موديل خوتي، 20 موديل تاع لاكوست، 20 موديل خويا. يا اخي خرج لي كارو صغيرة قاعد 39%، هاليك يا اخي خرج 39%. دقيقة دقيقه، ندير زوج. يقين ال double رمية لهنايا. اوه شحال سوم، ما كاش مشكل، اروح شري الاصلي يا خويا، اروح شري الاصلي، سلعه مبيوعه، لحق دوكا سلعه مبيوعه، سلعه خويا. يا اخي كبيره، يا اخي خرج لي صغيرة صغيرة كبيرة كبيرة، ديك شوف شحال كبيره، اقرا ال boîte، اقرا ال compteur يا اخي، هذيك شحال هذه 42 خرجت 39% يا اخي. لا لا خرجت 39%، ما كاينش. انا شوف موراها، شوف موراها، شوف. طيب الله يحفظك طارق، 20 موديل لاكوس، 20 موديل خوتي، ليك خويا، ليك سلعه خويا، 20 موديل سلعه. راه في بليده، انا في المحل خوتي، كي يجي البليده عليك المحل الله يبارك لك، وجمح الله يبارك، قو جمح 100 متر الله يبارك خويا. اخي كي تدخل سلعه في دويره قول لي نجي راقي تما في العين الله يحفظك، les hommes الله يحفظك. بصح ما قلتلناش السعر اخينا تاع لاكوس، ما كنقول لك اروح خويا جي معاك les billets 200، روح العزيز. ها هم جاونا من الجلفه، جاو شرينا لاكوس، جاو من الجلفه يشريو لاكوس، جاو من الجلفه الطيبون الزعامه، نضربوا معاهم تصويره واعره. ها جاو يشريو لاكوس، ها ليك جاو من لاكوس، جاو من الجلفه يشريو لاكوس، سلعتي مبيوعه الله يبارك. جيب شحال تقدر خويا، جيب شحال تقدر خويا سيما، جيب اروح الله فيك خويا، اروح خويا. اسمع انا كي تجي الحوانتي، انا كي تقول لي حبه 40، انا ماشي كي نبيع حبه نقول لك خلاص لي خويا 40، انا عندي جوج حبات 40 يا ليك، هذه كاع ليك، هذه كاع série، هذه كاع doublé. خوتي انا ما نشقيش الرجال في بعض، انا خوتي كان كيشقاو عندي رجال، اعطيني اخينا 40 عندي، زيد لي 40 عندي، زيد لي 41 عندي، زيد لي 40 عندي. انا ما نشقيش الرجال خوتي، خوتي انا ماشي شطيت حالس، انا ما نشقيش الرجال في بعض خوتي، انا ما نشقيش الرجال في بعض خوتي. انا من اسباب النجاح تاعي صدق المصداقية اخويا العزيز، صدق المصداقية اخويا، صدق المصداقية اخويا. سي رامي الله يحفظك خويا عزيز. 20 موديل لاكوس خوتي، 20 موديل، 20 موديل خويا. يا خو نخرجوا ديك داكي ورق، هذه هي ديك داكي درنا سومه، c'est bon حبيبي، كنت نتهلا فيك، لا غير نتهلا فيك خو، premier client يا خو. عندي لك سومه ولا لا؟ ماكش داير كاع سومه هذه يا اخي. شوف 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 ستيلو، شوف ستيلو، شوف ستيلو، شوف ستيلو، شوف ستيلو، شوف ستيلو يا اخي، نحسبوا له هكا، شوف هكا مليحة هكايا، مليحة هكايا. زيد اخينا زيد. معليش هالك والله غير سومه غليها هالك، خليها فنية الحميد والله غليها. اول كي وعدتو اول client معك اخينا خونا، صدقني غدرت معك سومه، خليها فنية. شحال نحيلك فيها هدايا، نحيلك هديه مسكينه. صلي على النبي، صلي على النبي. انت انسان زين. نحن هذه تاع الاخر، نحن معليش تاع وليد. معليش اصبر دقيقه، اصبر اصبر اصبر، ما نحاش. قول جبت تقشيره فيلا، هذه cadeau من عندي. زين انت راجل زين انت يا خويا، انت دخلتي قلبي بلا فرانات خويا، واش نزيد لك خويا؟ دوك ندير معاك تصويره في ال page العالمية. هذا نبيعو هذا سبوك 380، صدقني غير لك 400 من الاخر يا خو، باش تعرف طيبون. سومه تاع خوتي دخلتوا في قلبي بلا فرانات انتوما يا خو، والله غير نصيب. ضربني سعاد، ضربني بتصويره، خلي يا اخي نديرو sachet تاع original شي اخينا باش خبط مع التصويره. هاك خبطنا عادل، هاك خالد، خالد هاك خالد، شو وين راه وين راه وين راه؟ انت راك تدفع فيه. تضرب داره في الحوض. حاوستوني. هاي لك هاي لك الله يبارك. القبة نهار الخميس خونا، تلقاها في القبة نهار الخميس ان شاء الله، عشية عشية ولا في الليل في القبة. ايوا تشري وينقص لك، قال لك تشري ينقص لك ويزيد لك cadeau. واش خو XL؟ قول والله دوك شوف معاه. الله يبارك فيك طارق. بحيرة بحيرة تاع لاكوس كيما يقول لك، بحيرة ولا بحيرة كيما حبيتو قراوها. سوما جوز بليده تلقى ال prix، روح للرويبه تلقى ال prix، وبوزريعه تلقى ال prix خونا. الي. توحشوكم يا اخو، يا اخو توحشوا les billets 200 يا اخو، les billets 200 راكم توحشوا les billets 200، ما طولوش علينا بزاف يا لا سجل شرفونا، يعطيكم صحة، شراو لاكوس، يعطيهم صحة يا اخو. يقول لك سلعتي مبيوعة، يقول لك سلعة مبيوعة، ماشي هضرة بخويا العزيز، يقول لك سلعة مبيوعة، يقول لك سلعة مبيوعة، خليه لك. ما فيهاش مفتاح تاع الدار ولا؟ كاين تاع الموضوع، كاين تاع الدار، خليها، سحقهم سحقهم. انا باش في الليل نفتح ليا كاين. انا كنت تما تلاقوا تما ساهل. ياخذ غدوه تاع جلفه، تاع جلفه، تاع جلفه، دوما تاع ماشي جلفه. يقيني يا اخو، اش بيك سوق دراري حسبت لك. هاي تهلا ما سلعة مبيوعة اخوتي، ما بعين هاي البلاد. ناس بلاد مرحبا بكم. خرجونا بكري، خرجونا بكري، عاد خرجونا كاع، عاد خرجت 30، ماشي تعاود 40، تعاود خرجها deux fois، تعاود ترجعها 30 باش ما تخرج، باش ما تزيدش تعاود تخرج موراها اخو. هي صغيرة 39%، هي صغيرة. ما كاش مشكل. السومه حنوني تهلاو فيك، السومه هي الاخرى، السومه هي الاخرى مع الرجال خويا، السومه هي الاخرى، نتهلاو في الرجال، ناس بليده نتهلاو، نموت عليهم ناس بليده اخويا، السومه هي الاخرى مع ناس بليده، ربي يحفظهم ان شاء الله خويا، بليديين طيب ونحبوهم نموتوا عليهم يا اخو. نعم، وين نتوما؟ ابك هذه تاعنا بارك ياخذ تاعنا في هذه، هذه برافسول، هذه خدمناها في برافسول هذه. الله يخرج عليك شابه يا اخو، الله يبارك. هذه سلعه، هذه سلعه تاعنا، هذه شفيت عليها، خصنا نجبدها. زعيم هذا انت يا اخو، انت بابك اسمه طيب، انسان طيب الله يبارك. ها الله يرحمه، ها انسان طيب وليده الله يبارك اخي، الله يبارك. ترجعها ça fait plaisir، كي عاود رجع صافي الله يبارك، كي عاود رجع ça fait plaisir، كي عاود رجعها ودخل ما يرجعها ça fait plaisir، كامل ولاد فاميليا اخو. ناس باب الواد حبيبي طيبون، مستنقع تماسيح. طيب باب الواد قيس نتهلا فيك سومه، قيس غني هنا، شو مادام راني هنايا غير profitez l'occasion، غير profitez l'occasion خو. عطي له قيس، عطي له قيس، الخلعة كاع ما نجبد، عطي له قيس، الخلعة كاع ما عندوش باب، عطي له قيس. يا معتز عطي له قيس خويا، عطي له قيس العام بيوعه، عطي له قيس العام بيوعه، عطي له قيس العام بيوعه، اخيرا يا اخا، اخيرا هبلهم يا بو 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 بو، اخيرا هبلهم يا اخيرا، حق الله ربي يهديك، هبلت اعداء النجاح، بتقتلهم اخينا، بتمرضهم بالسكر اخينا، شو بيك اخينا تهبل فيهم، وش بيك يا اخينا، حرام عليك اخينا، الله حرام عليك يا اخو. عسلامة العزيز يا اخو. خوتي خويا مرحبا بكم، الله يحفظك، تاعكم منورين الله يبارك يا اخو، خرجتوا من الجامع ديالك واخيرا، الله يبارك يا اخو، والله غير ما شاء الله يا اخو، مرحبا بكم خوتي، شرفتونا يا اخو. على وجه ربي اروح قسنطينه، والله غير ان شاء الله ناس قسنطينه نحييهم خو، نحييهم خويا، ناس قسنطينه نحييهم خويا، العالمية اخينا، اخينا العالمية. لحق دوكا بعنا منها خوتي، اقبال كبير خوتي، الله يكون باليدا، طيبون سلعه وسومه، الله يبارك الله يبارك اخينا، مستنقع تاع تماسع يا. اسمع اسمع والله كنت انا كاع مدريسي ما يعرفش طيبون، صدقني ما يعرف، دوزو صبعك ها، ما يعرفش خويا فاميليا، خسارة عليك مدريسي خويا طيبون يا خوتي. 20 موديل لاكوس، عطي له قيس، دير له sachet قيس، قيس عطي له sachet خوتي. 20 موديل في لاكوس، 20 موديل، وباش تدخل 20 موديل في لاكوس في 5 حوايج لازم تكون اخينا من الاخر. 20 موديل في القبة في بليده، 20 موديل في القبة في الويبه، 20 موديل في بليده، 20 موديل، ونبعتو 20 موديل بالخميس دويره والقبه. وباش تدخل 20 موديل في 5 حوانتك لازم تكون اخينا حمودي خويا، لازم تكون حمودي الدوسري. صح، بسم الله الرحمن الرحيم، الله يبارك يا اخو. بليديه بقوة طيبون، ناس بليده ما كان بحكم، ناس بليده بقوة، هاي الله يكون البيضاء عالمية عالمية عالمية. خوتنا مرحبا بكم طيبون في بليده، رجاله مرحبا بكم خوتي. قلت لك اخينا يبارك فيك. هذوك تلاقيت مع بن يوسف، بن يوسف حبيبي. واش درت شتك؟ انا صونيت لك اخي، درت لك ماشي واش لك يا الله يحفظك، عقلتك يا لاباس. خماش ملاح خويا حمودي طيب، الله يحفظ حمودي. ركز لي على كلمة 20 موديل خويا، الله يحفظك طارق. 20 موديل، 20 موديل، 20 موديل لاكوس يا اخو. فيتامين سيد الزوكا، الانسان محبوب عالمي، الله يحفظك سيدي العزيز. الله يحفظك خويا بن شيخ طارق، الله يحفظك. اخيرا مروي التماسيح، مرحبا بكم خويا. اخيرا مروي التماسيح يا خويا، مروي التماسيح في بليده خوتي. والله اصبر كنحلو كاش مستنقع يا خو. علاش نرى اخو؟ خليهم يموتوا يا خو. شكون قاسني يا خو؟ شكون قاسني؟ شكون يا خو؟ علاش قاسني؟ ما قاسني بالبوله يا خو. شنو matériel يا خو؟ وشنو يا خو؟ وشنو يا قي ما فهمتش. هذه هي. طيب هذه شحال ال prix؟ ما كاش مشكل، الله يبارك ما شاء الله ال prix. الله يحفظك خويا العزيز، سلعه بسم ما شاء الله بيفتح عليك خويا، الله يحفظك خويا العزيز، بارك الله فيك خوتي. المهم خوتي مرحبا بكم. هاي السلعة، ها لا الصوت راح، ها هاي السلعة جات لك الصوت، هاي السلعة، هاي السلعة صح الصوت راح، والله ما على بالي. هاي السلعة، هاي السلعة عليك اخي، انا ما كانش الصوت، ما كانش الصوت، والله ما على بالي ولا ما كانش الصوت. راح الصوت، والله ما على بالي يا اخو. جايك انا جيني والله غاجيك خاتم، انا جيني شي كبيرة. ما تنساوش هادو ثلاثة. اخي شوف شكون كاين، اخي شكون كاين صوت في شوف كاين صوت في الفيديو. قال لي راح كاع الصوت كاع. شوف شكون كاين الصوت. او جا قال لك، او جا. الله يحفظك، الله يحفظك خويا بري تخفت. ها ليك ديك ال blanc، الله يحفظك خويا اصيل. ها هذيك شحال 39 44 خوتي، 39 44 خوتي. عندنا 20 موديل، 20 موديل خوتي، 20 موديل خوتي. ليه 4 les modèles، زيد 5، 20 موديل خوتي، 20 موديل في لاكوس، 20 موديل، 20 موديل خوتي، 20 موديل يا هاوليك، 20 موديل خوتي هاوليك. هاي الله يحفظك خويا لازم بن شيخ، هاوليك 20 موديل، 20 موديل في رويبه، في بليده، سلعه في بوزريعه، تدخل القبة نهار الخميس مع دويره خوتي. 20 موديل باش تدخل 20 موديل في الحوانت c'est pas donné. هذه الغالية كاع فيهم، هذه la gamme 20 موديل. هذه موديل كاع شابين، هذيك هذه، هذيك هذه، هذيك هذه خوتي، هذيك 10 قولها لي 20 20 عاشور اخينا، عاشور العاشر، 20 العاشر هاوليك، 20 موديل زين. 20 موديل اخينا كروكس دويره الله يسلمك باذن الله. نجيب اباتي بكره بونتر بك، ما كاينش مشكل. السومه رواح يا اخو، روح شي الاصلي، روح شي الاصلي، ما تحوش على السومه اخويا. يا اخو انا حاجة تجيني شابه بك خويا، نخلص عليها اخو. تجيني حاجة شابه يا اخي، انت تشري حاجة ما تجيك شابه، واش ندير بها انا عند اخو؟ كي تجيني شابه اروح خويا قيسها، كي تجيك شابه السومه سهلة، ما كاينش مشكل. سومه مع الرجال خويا، ارواح تجيك شابه في رجلك وخلاص. عاودها لي 20 موديل، 20 موديل. الي تجي لي سيليو غير الماركة اخوك يا اخي، شو بايك خو؟ غير الماركة اخوك يا اخي، ماكش تعقل يا اخي، شو بايك خو؟ يا اخي تخدم الحوايج ما تلبسش بيها، يا اخي تلبس تخدم في القش ما تلبسش بيها، ما كاينش منها يا اخي. يا اخي تخدم في القش لازم كل يوم تبدل الحوايج خويا، كل يوم تبدل فيشه. راك تشري اخينا، راك تشري ما فهمتش عثمان، ماشي 20 موديل زيد. عندنا ثاني هذه يا خوتي، شحال شابه هذه. اوه، هذيك blanc خرج عليك blanc قوة يا خو، مع تاع وليمه، تاع تبيشه، تاع يا خو ال blanc محبوب يا خو، ال blanc محبوب الجماهير الابيض خو. وبيشبه هذيك، شحال شابه هذيك، بلاستيك اخوتي من هذيك دايرة خو. طارق 20 موديل خاوتي، يكتبوا لي كاع 20 موديل خاوتي، يكتبوا لي كاع خاوتي، يكتبوا لي كاع 20 موديل، كتبوا لي 20. 20 موديل خو، كاش مشكل سوما، تهلا فيه. واش bébé نظام؟ مع السلامه، مرحبا بك خو. ليك هذه ثاني 20 موديل خوتي، 20 موديل خو. خوتنا دوك نعاودو، كاش مشكل؟ تهلا فيك حنوني، تضرب سلعه حنوني. اللي صغار، كاش مشكل؟ تهلا فيك. تا وانا نتايا انت هذوك، هذا تاعنا هدايا، هذا انسان طيب هذا، ما شاء الله، منور، الله يبارك. كاينه بوزريعه عاديه، كاينه bien sûr كاينه. كاينه، راهي في رويبه وراهي في بليده وراهي في بوزريعه. الخميس خل قبه بدويره ان شاء الله، عندنا fourgon. والله كيف سموه هنا بوزريعه؟ كيف كنت الله فيك ساهل، كنت الله فيك. 20، كتبوا لي كاع 20، 20 موديل، والله les hommes كتبوا لي 20 موديل، الله يعطيكم الصحة. يا عندي les femmes يحبوني 25، زين هذه 120 اورو، 120 اورو، دراهم 26 راهي، شحال دراهم هذه؟ هذه الحيت هذه 20 موديل. ليه ليك سلع عجبك اخينا؟ ليك خوتي 20 موديل، 20 موديل، عباك شنو 20 موديل؟ عباك شنو 20 موديل؟ الله في كل حانوت. لازم عباك لازم تكون حمودي دوساري، لازم تكون حمودي دوساري خويا، حمودي دوس. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ يقين ويبوجي تمسح هذا. احبس احبس احبس، بيك واش بيك؟ حبيت تعطيك ال client، الله يهديك، احبس احبس احبس، calme calme. يقين يقين يقين، قولها له باش يتكلم، قول باش يتكلم، قولها له. لا لا ماشي هكا، قول له شحال كاين الموديل، قولها له باش يحبس. او حبس، غادي تقول 20 موديل يحبس. خاوتي crocodile، اخينا مروي التماسيح، اخينا مروي التماسيح، هاني جاي اخينا 20 موديل اخينا خوتي، تحت شعار اخينا مروي التماسيح خويا. خوتي دوك نعاودكم، دوك ندير لكم فيديو خوتي، دوك نصفوا سلعه كاع يقين، دوك نصفوا لهم سلعه يقين، ندير لهم فيديو يقين ونقلع وانت دير لهم live موراها. دوك نصفوا سلعه، ندير لهم فيديو هنايا ونقلع، ويقين يديكم خوتي، نحبكم كاع في خوتي، تحت شعار 20 موديل، 20 كاع في خوتي رجاله. السلام عليكم.